السلام عليكم، كي راكم؟ لاباس؟ كلشي لاباس؟ صحيحه؟ مزيانين؟ المهم اليوم وصلتنا عاوتاني ال commande ديال شهر 11، وصلتنا 12. 12. السلام عليكم، بعدا نسلم عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي راكم المتتبعين ديالي الغاليين؟ مرحبا بكم في الفيديو اليوم. ان شاء الله نشارك معكم ال commande ديال اوريفلام. اوريفلام راكم عارفين، يعني كنشدو السلعة على حسب الطلب ديال الناس، يعني ما كنجيبوش شي حاجة اللي غتكون كاين الحوايج اللي كيكون فيهم، بحال دابا مثلا كيكون فيهم ال solde كنجيبوهم اللي كيبغيوهم الناس. كان ملي كيبغي شي واحد كطيح في ديك الحاجة اللي بغاها. مثلا جبت انا ريحه، واحد النوع ديال الريحه، واحد طلب لي واحد اخر، كنقدر ننصحو بداك النوع، بداك la marque اللي جبت انا، ولكن هو كيكون باغي واحدة اخرى، ولكن كطيح له في الثمن. مثلا جايبها بواحد الثمن زوين كنجيبوها، ولكن الا كان شي حاجة على حسب ال commande ديال الناس، بحال دابا انا جايبه حويجات ديال اللي جايباهم على حسب الناس، وكاين حويجات اللي جايباهم في ال solde مصولديين، يعني كتكون بحال دابا كيعطيك وحده بثمن وحده بثمن. انا نشرح لكم ان شاء الله. يلا هانتوما معنا. ومرحبا بكم في قناتنا، وما تنساوناش ب like و abonner وتضغطوا على جرس الاشعارات باش يوصلكم كل جديد ديالنا، وكتبوا لنا في commentaire كي جاوكم les commandes ديالنا، واللي بغى يدخل عندنا في اوريفلام ويتسجل وعاوتاني ياخذ معنا. نخلي لكم الرابط ديال ال groupe ديال اوريفلام. مرحبا بكم اللي بغات تسجل معنا ونشرحوا لها كيفاش الخدمة وكيفاش ال commande وكيفاش كنتعاملوا مع الناس وكيفاش غنخدموا مع الناس. مرحبا بكم والف مرحبا. هادشي اللي يمكن لي نقول لكم. يلا بسم الله اميره. بسم الله، هذا هو السلاح المهم. بسم الله. حنا يلا مشينا انا وياها جبنا ال commande ديالنا. راكم عارفين دابا ملي كنبغيو شي حاجة كل مرة كنجمعوا. هذه بحال دابا هي كاين الاستاذات ديالها اللي بغاو شي حاجه، كاين الجاره كتبغي شي حاجه، كاين بنت مرت عمك، بنت عمك، هذه هكا كتبدا اوريفلام. هنا ايوا صافي، هنا اول حاجة. هذه المفاجاة خلاتها الاخر. ياك، خليه هنا، حطيه هنا، كلشي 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 تما. هذه المفاجاة خلاتها الاخر. هنا الكتالوج ديال شهر 1، مسكين تكرفسوا عليه. وهذا ديال شهر 1 وانتوما انا مازال عندي الفيديو، ما حطيت لكمش ديال شهر 11، شهر 1. المهم عاد غنبدا معكم ال programme ديال اوريفلام اللي عندها زعما هذا غير جالسة في الدار وما عندها ما دير وداكشي. والله الا زوينه، كتجيبي السليعه ومنها كيكونوا ال solde كتاخدي راسك وكيكونوا حويجات زوينين. هانتوما غادي تشوفوا يعني ما ونبداو. اول حاجة طلعت لنا هي ماسكارا. هاد الماسكارا هادي كانت déjà ماما طلبت منها في الموف وجبتها بزاف، وخدات هادي لخالتي. المهم عجباتني وانا ناخذ عاوتاني. ماما كانت طلبت في الموف ودابا طلبت هادي اللي في الصفر. المهم هانتوما غتشوفوا كلشي. وعندنا هنايا هاد البارفان ديال Ascendant. هادي دابا هادي منها جوج. منها جوج هادي. نشوفوا الثانية ديالها. ها هي كيقول لك تاخدي وحده، المهم ما عقلتش بالضبط، اما وحده ب 300 درهم. هذه اول commande ماما كطلبها بالبيه، انا ما عارفه والو. اللي كتعمر لي les commandes ديما هذه. المهم هما دايرين كطلبي وحده، والله ما نكذب عليكم مع طلبتها هذه دابا شي سيمانه ما بقيتش عقلت. المهم هادو بعدا كيكونوا كيبيعوا وحده 300 درهم، ملي كطلبي انت جوج كيبيعوهم لك ب 400 درهم بجوج. هذه ثاني ماسكارا حتى هي بحال هذه الاولى. هذه ماسكارا بحال هادو عاوتاني كطلبي وحده كدير خمسة شوف 68 درهم يمكن وحده، ولكن ملي كتاخدي جوج كيحسبوهم لك 80 درهم ولا 85. المهم والله ما عرفت بالضبط. Pure Skin. هذا كريم ديال ديال سميتو clearing mask. ديال الماسك الوجه كيحيد les points noirs. وعندنا هنا كريم عاوتاني ديال الرجلين، هذا ديال الترطاب. ديال الترطاب ديال الرجلين، هذا خديته على حساب ماما. المهم هذا. وهذه البارفان ديال بروسيس. وهذا قلم ديال تحداد، هذا ديال الحجبان. هذا ديال الكحول وحجبان وكلشي. المهم هذا عاوتاني زوين بزاف، ننصحكم به. واللي بغات عاوتاني شي حاجة اتصل بيا، مرحبا نجيبها لها. واللي بغات تسجل معنا في ال groupe ديالنا مرحبا والف مرحبا. المهم اللي بغيتو مرحبا بكم. هادشي كلشي تقريبا، هادشي كلشي commande. هادو بوسيس ديال بوسيس ديال men و femme. هاي ها هادو بجوج بيهم عاوتاني commande حتى هما. مرا وراجلها. ها هي commande. المهم ديال الناس هادو بجوج بيهم. وهادو حتى هما deux parfums بحال بحال. عاوتاني بحال بحال هادو حتى هادو commande. عاوتاني غادي نعطيهم للناس اللي طلبوهم ليا وصافي. هنا باقي لي جورداني، ماسكارا جورداني. oui ما كان جورداني. ها هي خوات. المهم هذه الكرتونه معنا خوات، نحطو هنا. المهم كلشي. وفيها حويجات بزاف الصراحة الله، صراحة زوينة. وكثر شي اللي عنده l'entourage ديالو فيه، عنده هكا الصحاب وعنده الجيران وعنده هادو، والله العظيم الا هادشي لا زعما زوين. ماسكارا جورداني هي احسن ماسكارا. شوفي كي دايرة، واعرة. شوفي الشيتا طلع لك رموش في دقيقتهم. زوينة جورداني فنه هذه. المهم هذه وقيله الله اعلم غير بوحدها ب 80 درهم يمكن ولا 70، دابا نشوف. المهم انا غنشوف ونرد عليكم. ها نتوما هنايا هذا، وهنا غادي نوصلوا هاهي ال commande ديالنا. المهم كلها هنايا هي هذه، ها نتوما الكتالوج ولا اي حاجة تما. المهم دابا هادو اللي كيكونوا فيهم جوج كيكونوا دايرين لك الثمن، بحال دابا الثمن ديال هادي كتكون كدير 300 درهم الا خديتي وحده، ولا خديتي جوج كتاخديهم 400 درهم. يعني هذا هو. ودابا غادي نوصلوا للمفاجاه. دابا هذا ال sac، ال sac ديال اوريفلام عاوتاني حتى هو. حلو، نوريه لكم. نتمنى يكون زوين. زوين ونشوفوا. نتوما هذا هو ال sac هذا، اذا كتاخدو cadeau عاوتاني من عند اوريفلام يكون هادشي صحيح. بعدا نشوف هادشي زوين. هذه الجديدة ديالو. ها هو. طويل جديدة. زوين. وحيديها كي كتحيدها، خصك تحيديها بواحد الجهة. كتحليها واحد الجهة وكتكون بها جهة أخرى. ايوا صافي، هادشي لختكم اللي بغات تشجع مرحبا ومرحبا. انا نخلي لكم في le lien، غنخلي لكم. sac زوين بزاف هذا. ديال شنو خصك؟ اول تعليق غنخلي لكم سميتو النمرة ديالي باش تدخلوا عندي الواتساب اللي بغات تسجل. حتى السلسلة ديالو زوينة. شوف دوري من الداخل، شوف كي داير واش. من الداخل غير. زوين زعما، هانتوما شفتوا الماركة زوينة الجلد، زعما ماشي ماشي داك شفتوا الميكا. ماشي الميكا ولا شي حاجه. ها شو هادو ملي كتسجلوا مع ما كتكونوا مع اوريفلام كتوصلي لواحد 125 نقطة كيعطيوك ال cadeau. صافي. عندهم بزاف ديال الكادويات اوريفلام، وكنت déjà زعما وريناكم كيحسبوا لك واحد الثمن زوين، كيديروا لك الثمن زوين باش كتاخدي الحوايج بحال كنا دابا déjà حاطين وريناكم داك الغلاي ديال الماء. الغلاي ديال الماء كيتباعوا غاليين، وفي التالي انت فاش كتاخدي واحد ال commande كيحسبوا لك واحد الثمن رمزي، بحال مثلا ب 50، ب 56 درهم يمكن ل 58 درهم. كيديروا لك حويجات زعما زوينين زوينين الحقيقه، داكشي زوين والله. حقيقة. ايوا اللي جالسة في الدار بحالي مرحبا بها. هادشي قلم ساهل الرسم، ترسمي اي حاجة هانتوما. بغيتيها انت. هذا التكحيله ديالو كتجي على حقها وطريقه سبقليه جايباه، هانتوما. ترسمي باي طريقه بغيتي انت. زوين بزاف. ايوا صافي، هادشي دابا هنا ما بقى لي نقول لكم غير مرحبا بكم. اللي بغات جيبي هذوك الاخرين، داك الموفي يمكن فين راهم. ها نتوما شفتوا اميره جابتهم هادو، هادي ديالي وهادي ديال اختي وهادي د مرت خاي وهادي د اختي وهادي ديال اختي. المهم كلشي ديالنا هادو، وهادو ديال شي ناس. هادو عاوتاني طالبه لي الاستاذة ديال اميره والاستاذه ديال ماجد. المهم كل واحد شنو طالب. هذا ماما، هذا الماما، هادو ديال ماما، ماما. الماما رجليها، هذا ديال الرجلين وهذا ديال. المهم هذا غنستعملو انا ولا هي، المهم شكون ما كان جبتو، الا بغاتو تاخذو، ما بغاتوش. وهذا سهل، ماشي سهل المسيح، يعني تخشاو كاع ممكن تتعومي به ما يتمسحلكش، ماشي سهل المسيح. زعما التكحيله ديالو كتبقى واعرة تكحيلتو. هذا راه طالبه ليا حتى اختي، دابا يمكن غنعطي لها، انا جبتو لراسي ولكن غادي نعطيه لاختي، وانا حتى نجيب، انا حتى نعاود نجيب غنصيفطو لاختي لفرنسا ماشي هنايا. داكشي علاش انا جبت ليها هادشي، جايبه لها هادو الجوج وهادو د مرت خاي حتى هي وديال اختي. وغادي ناخذ لهم هادشي وغادي ناخذ لهم الريحات ديالهم، راه خديتهم لهم من قبل، دابا نوريهم. حتى هادي زوينة بزاف بزاف. هادي تطلع زوينه، شوف الشيته ديالها كي دايرة، شوف. ولكن ما توصلش لديال جورداني. لا لا لا، حتى هادي زوينة والله. ها انتم شفتوا كي دايرة. حتى هي ماما دارت بها البارح بعينيها وطولت ليها رموش بحال راه كنسق رموش. والله العظيم بحال اللي دايرة. قالت لي ماما حشومه تخرجي بيهم، وحق الله منين درتها في شفاري قالت لي ماما حشومه تخرجي بيهم هكا، تقولي ملصقاهم. والله الا تقولي الا دايرة ديك الرموش في عينك، دايرة الشفار. هانتوما شتي، ردي يا بنتي ما تنشفش، زوينة الحقيقة. ايوا يلا هنايا ما بقى لي نقول لكم المتتبعين ديالي العزاز الغاليين مرحبا بكم وشكرا لكم. اللي بغى، المهم اللي بغى commande مرحبا. غير التليفون خذوا، انا نخلي لكم التليفون ديالي. اللي بغى شي حاجة، بغى شي سلعه مرحبا، واللي بغات تقيد مرحبا والف مرحبا. نوريوها كيفاش تخدم وكيفاش تبدا ومنين تبدا وشنو هكا باش توصل النقط اللي كتوصل بهم الكادويات، كيفاش تخدم مع الناس. كنخدموا من دارنا مصيرف اللي كان بحال دابا هذا كنشريوه بواحد الثمن، كنبيعوه بواحد الثمن، واخا غير 10 دراهم بعتي غير 3 في السيمانة وديتي غير 30 درهم في السيمانة، راه تبارك الله باش تدوري في جيبك. بعتي وقوى عليك ان شاء الله، الله يقوي الخير علينا وعليكم. بعتي الريحة، حنا جبنا مثلا هادو دابا انا جبتهم ب 400 درهم ياك، 8000 ريال، 8000 ريال عطاوني هادو بجوج، هادو عطاوني 8000 ريال. الا بعتهم ب 10000 ريال بجوج راني تبارك الله رابحه. بحال دابا هادو مثلا والله ما عقلت بالضبط، انا غير كنقول لكم يا ربي تسمح ليا. انا نجيب هادو يمكن عاوتاني الله اعلم ب 4000 ريال بجوج هادو، ولا 5000 بجوج، المهم 5000 يمكن بجوج. شوفوا شنو غادي تضحكوا عليا دابا والله العظيم. شوفي الكتالوج، عين نشوف ونرد عليكم. عين نشوف. ها انتم هادو بحال هادي دابا، هاد الماسكارا هادي عاد دخلت الاوريفلام، هادي عندها 3 ديال الريوس عاد هنايا المغرب ما كانتش كاينه هادي 3، لا ماشي 3، لا غير كيبينوا هكاك، ماشي 3 ديال الريوس، غير هي كدير زعما بحال 3 استعمالات. كدير الخدمة ديال 3 ديال اي شفتو كي دايرة فهمت. زوينة حتى هي. ها الثمن، ها جيبي لي هادوك اميره، جيبي لي الكتاب ديال شهر 12 نوري هادو، نشوف هادو بشحال كيديروا وهادو بالضبط. انا لقيت هنا الثمن، شوفوا هادو خديت ما انا دابا 500 درهم هادو بجوج بيهم ياك، وهادو كيعطوهم لك cadeau. هادو هما دابا هذه هي العرض اللي كاين، العرض ديالهم، ولكن هما في الواقع هذه كدير 300 درهم بوحده، وهذه 300 وهذه 300 وهذه 300. الا عياو كيكونوا كيديروا 276 200 ولا 5000 ولا هما 300 اللي كيديروا هادو كاملين. المهم هذا هو العرض اللي فيهم. هادو لا، هادو ثمنهم نيشان، هادو طلبوهم ليا الناس يعني ديالهم. هادو هو العرض اللي كيكونوا مزيونين هما هادو كطلبي وحده وحده. هادي بروسيس 70 ديال شحال كدير؟